اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال بالنسبه للدوزيام اني باك برو. هاد الدرس غادي نقسموه على دو بارتي. لا بارتي الاولى غادي نشوفوا فيها اون ديفينيسيون دو لا فونكسيون، شنو هو الدومين دو ديفينيسيون ديالها، شنو هي هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال. من بعد غادي نشوفوا كلكو بروبريتي على لا فونكسيون اكسبونونسيال. هاد لي بروبريتي فاش غادي ينفعونا في التبسيط وفي المعادلات والمتراجحات، في لي زيكزارسيس ديال لا سامبليفيكاسيون ملي كيعطيكم اون اكسبرسيون فيها ليكسبونونسيال وتيقولوا لكم تسامبليفيوها، بطبيعه الحال تحتاجوا انكم تخدموا بهاد لي بروبريتي، هاد الخاصيات ديال ليكسبونونسيال. وفي لا ريزوليوشن ديال لي زيكواسيون لي زانيكواسيون، الحل ديال المعادلات والمتراجحات اللي فيهم ليكسبونونسيال. ملي غادي نشوفوا هاد لي بروبريتي غادي نشوفوا كلكو زيكزارسيس اللي غادي نخدموا فيهم هاد لي بروبريتي، لي زيكزارسيس اللي غتكون فيهم نيت لا سامبليفيكاسيون، ريزوليوشن ديال لي زيكواسيون لي زانيكواسيون. لا بارتي الثانيه ديال الدرس بما اننا قلنا حنايا عندنا لا فونكسيون اكسبونونسيال سي اون فونكسيون، كل فونكسيون شنو خاصنا نديروا ليها ليتود ديالها، نشوفوا لي فارياسيون ديالها، نحسبوا لا فونكسيون ديريفي ديالها، نشوفوا كيفاش نقدروا نديريفيوها، كيفاش نقدروا نرسموا هاد لا فونكسيون، كيفاش نقدروا نمثلوها، لي ليميت ديالها، الا كانوا عندها دي برونش بارابوليك، دي برونش انفيني، دي برونش بارابوليك، دي اسامبتوت فيرتيكال اوريزونتال. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه في البارتي الثانيه اللي غيكون فيها غير ليتود دو فونكسيون دو لا فونكسيون اكسبونونسيال مع دي زيكزارسيس دابليكاسيون بطبيعه الحال ديال اللي غتشوفوا فيهم دي فونكسيون اللي غيكون فيهم ليكسبونونسيال ونديروا عليهم ليتود. دونك نبداو دابا لا بارتي الاولى. Définition. La fonction exponentielle est une fonction définie sur R par, quel que soit x appartenant à R, f de x est égal à exponentielle x. Donc, la fonction exponentielle, l'exponentielle, c'est une fonction qui est définie sur R. La fonction, elle est définie sur R. معرفة على R كامل, l'ensemble R كامل. شنو كيعني هادشي؟ بما انها définie sur R, donc domaine de définition ديالها هو R. Donc, il y a quand même une fonction liée f de x est égale à exponentielle de x. Je nous le domaine de définition. Le domaine de définition de l'exponentielle هو R. R كامل. بحال اللي كنا شفنا بالنسبه للدرس اللي قبل ln شنو كان الدومين دو ديفينيسيون ديالو؟ الا خدينا اون فونكسيون f de x est égale à ln de x. قلنا الدومين دو ديفينيسيون ديال ln هو 0 بلس l'infini. يعني نقدروا الالين نقدروا هاد لا فونكسيون ديال الالين نقدروا نحسبوا بها غير لي زيماج ديال الاعداد اللي كاينين في هاد الانترفال 0 بلس انفيني. مثلا نقدروا نحسبوا الين ديال 1، الين ديال 2، الين ديال 3، الين 4. ولكن واش نقدروا نحسبوا مثلا الين ديال ناقص 5؟ ما يمكنش. علاش؟ حيت ناقص 5 ما كتنتميش للدومين دو ديفينيسيون. هنا قلنا غير من 0 حتى بلس انفيني، يعني كاينين غير الاعداد اللي موجبه قطعا، وناقص 5 عدد سالب ما نقدروش نحسبوا الالين ديالو. ولكن بالنسبه للاكسبونونسيال نقدروا نحسبوا اكسبونونسيال ناقص 5. علاش؟ حيت الدومين دو ديفينيسيون هو ار كامل. ار شنو فيه؟ الاعداد الموجبه والسالبه واللي فيهم الكسر واللي فيهم لا غاسين، كاع الاعداد اللي كتعرفوهم كاينين في لونسومبل ار. دونك اي عدد خديتوه بما انه ليكسبونونسيال ديفيني في ار كامل، اي عدد خديتوه تقدروا تحسبوا ليكسبونونسيال ديالو. ليكسبونونسيال ديال 2، ليكسبونونسيال ديال 3، ليكسبونونسيال ديال ناقص 5، ليكسبونونسيال ديال ناقص 1 على 4. المهم هادشي بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون. قلنا الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال هي ار. هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال نقدروا سوا نرمزوا ليها بحال هكا اكسبونونسيال اكس، وهاد اكس كيكون على شكل بويسونس كيتكتب الفوق على شكل اس، اولا شي مرات تقدروا تلقاوها كتكتب على شكل اكسبونونسيال دو اكس. المهم هذا غير تمييز، تقدروا تكتبوها بحال هكا وتقدروا تكتبوها حتى بحال هكا، ولكن غالبا كتكتبوها على شكل ديال اكسبونونسيال على بويسونس اكس، اكسبونونسيال اكس. دونك هادشي بالنسبه للديفينيسيون. قلنا عندنا اون فونكسيون كي ديفيني سور ار كنرمزوا ليها بحال هكا. دابا غادي نشوفوا لي بروبريتي ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك اول حاجه خاصكم تعرفوها بحال اللي كنا شفنا بالنسبه للالين، كنتو شفتوا بلي الالين ديال 1 كتساوي 0 وعقلتوا عليها وليتو كتخدموا بها دائما في لي زيكزارسيس. فيما كتلقاو الين ديال 1 راها كتساوي 0، فيما كتلقاو 0 كتعوضوها بالين ديال 1. بالنسبه للاكسبونونسيال عندنا العكس، الاكسبونونسيال ديال 0 كتساوي 1. هذه خاصكم تعقلوا عليها دائما. عندكم الاكسبونونسيال كاين هنا 0 1 مباشره، اولا عندكم 1 وبغيتو تدخلوا الاكسبونونسيال 1 فهي اكسبونونسيال 0. المهم هذه لا بروبريتي الاولى، اكسبونونسيال ديال 0 كتساوي 1 واكسبونونسيال ديال 1 هي او. علاش؟ اكسبونونسيال ديال 1 هاد الا لاحظتوا هنا اكس راه مكتوب في بلاصه لا بويسونس، دونك هاد الاعداد كيتعتبروا دي بويسونس، كيتعتبروا اس. ودائما فاش تكون عندنا مثلا كانت عندنا ا اس 1، ا اس 1 راه هي ا، ملي كيكون عندنا 1 في الاس راه هو داك العدد نفسه. دونك اكسبونونسيال ديال 1 هو او، وهاد او هذا شنو كيساوي؟ اكسبونونسيال 1 اولا او. تقدروا تحسبوا في الكالكولاتريس تكتبوا او ديال 1 وغادي تلقاو 2.718 الى اخره. المهم كاين بزاف الاعداد ورا الفاصله، نتوما مطالبين بانكم تعقلوا على هذا الرقم، ولكن ها هو المهم الاكسبونونسيال ديال 1 اللي هو او راه كيساوي 2.718 وبزاف الاعداد وحدين اخرين ورا الفاصله. دونك دابا غادي نشوفوا لي بروبريتي. دونك سوا اكس ايكال دو ريال، اول بروبريتي غادي نشوفوها هي اكسبونونسيال دو اكس
plus y est égal à exponentielle de x fois exponentielle y. دونك ملي كيكون عندنا الجمع في الاس، ملي كتكون عندنا اكسبونونسيال ديال اكس زائد y وبغينا نفرقوهم تبان لنا اكسبونونسيال اكس بوحديتها واكسبونونسيال y بوحديتها، هاد الجمع شنو كيولي ضرب. دونك اكسبونونسيال ديال اكس زائد y الا فرقناهم راه هي اكسبونونسيال ديال اكس فوا اكسبونونسيال دو y. بطبيعه الحال هنا عندنا متساويه، يعني نقدروا نمشيو في الطرفين بجوج، بحال اللي مشينا من هنا نقدروا نمشيو من هنا. عاوتاني الا كان عندنا اكسبونونسيال دو اكس فوا y كان عندنا الضرب وهما مفرقين بغينا نجمعوهم شنو كيولي جمع. دونك كانوا بجوج بهم مجموعين في اس واحد بغينا نفرقوهم تيوليو ضرب، كانوا مفرقين بغينا نجمعوهم الضرب كيولي جمع. ديجا هادشي كنتو شفتو في لي بروبريتي ديال الاس في الكوليج، ملي تيكون عندكم نفس الاساس وكيكون عندكم الجمع في الاس. مثلا كانت عندكم ا اس 3 زائد 1، هذه راه هي ا اس 3 فوا ا اس 1، راه فرقناهم ا اس 3 زائد 1 كنجمع شنو كيولي ملي كنفرقوا الاساسات ضرب. دونك ا اس 3 في ا اس 1. هذه بروبريتي كنتو شفتوهم كاملين في الكوليج بالنسبه للاس، بما ان الاكسبونونسيال اكس هي داله اس هي اون فونكسيون اللي فيها الاس، دونك كنطبقوا عليها نفس هذه لي بروبريتي. دونك هادشي اللي غادي نشوفوه دابا هو اللي كنتو شفتوه بالنسبه لي بويسونس بحال هادي. دونك هنا قلنا لا كانت عندنا اكسبونونسيال دو اكس بلس y هي اكسبونونسيال اكس فوا اكسبونونسيال y متساويه، نقدروا نمشيو في الطرفين بجوج. حتى لا كانت عندنا مثلا اكسبونونسيال ديال 4 فوا اكسبونونسيال ديال 5، وحنا باغيين نبسطو، بغينا يبان لنا داكشي صغير نزيدو نبسطوه. دونك شنو غادي نديرو؟ عندنا اكسبونونسيال ديال شي حاجه في اكسبونونسيال ديال شي حاجه، الا جمعناهم بجوج بهم في بويسونس وحده شنو كتولي جمع. دونك هنا غتولي عندنا اكسبونونسيال 4 زائد 5 اللي هي اكسبونونسيال 4 زائد 5 هي 9. دونك قلنا هادو غادي نخدمو بهم بزاف في لا سامبليفيكاسيون. لا بروبريتي الثانيه قلنا جمع ولا ضرب، يعني الناقص شنو غيولي قسمه. اكسبونونسيال دو اكس موان y هي اكسبونونسيال دو اكس سور اكسبونونسيال دو y. الخاصيه اللي وراها اكسبونونسيال دو موان اكس هي 1 على اكسبونونسيال اكس. هادي منين جبناها؟ راه جبناها من هاد لا بروبريتي اللي قبل منها. علاش؟ شنو هي اكسبونونسيال موان اكس؟ هي اكسبونونسيال 0 موان اكس. هنا حطيت 0 منعدم، نقدر نحطو فين ما بغيت. هنا ما كاين حتى شي حاجه ناقصين منها اكس، دونك نقدر نحط 0 موان اكس. دونك قلنا هي اكسبونونسيال 0 موان اكس. غنرجعو لهاد البروبريتي، قلنا ملي كيكون عندنا الناقص شنو كيولي قسمه. دونك شنو غتولي عندنا هنايا؟ اكسبونونسيال هنا اكس سور اكسبونونسيال y. دونك اكسبونونسيال 0 سور اكسبونونسيال اكس. و اكسبونونسيال 0 يلاه شفتها دابا قلت لكم خاصكم تعقلوا عليها. اكسبونونسيال 0 شحال كتساوي؟ 1. دونك 1 على اكسبونونسيال اكس. منها جبنا هاد البروبريتي. دونك دائما عندكم اكسبونونسيال موان اكس هي 1 على اكسبونونسيال اكس. وحتى هذه كنتو شفتوها بالنسبه لي بويسونس، كنا كنشوفوا بانه ملي كتكون عندنا اون بويسونس نيجاتيف كيرجع داك العدد في المقام، او الا كان في المقام كيرجع للبسط. ملي كتكون عندكم مثلا 3 اس ناقص 4 راه هي 1 على 3 اس 4. علاش؟ الاس سالب، ملي كيكون الاس سالب تتبدل البلاصه كيرجع في المقام. اولا حتى الا كان عندكم في المقام والاس سالب بغيتو تبدلوا له البلاصه يولي في البسط، بغيتو ترجعوه موجب كيولي في البسط. مثلا كانت عندنا 1 على 2 اس ناقص 5 راه هي 2 اس 5. كانت هنا الاس سالب بغينا نحيدو الناقص شنو كنديرو؟ كنبدلو البلاصه وكيولي الاس موجب. الخاصيه اللي وراها الا كانت عندنا اكسبونونسيال دو اكس فوا y، هاد المره عندنا الضرب، راه هي اكسبونونسيال دو اكس الكل على بويسونس y. هادي باينه حتى هي كنتو شفتوها في لي بويسونس. عندكم اكسبونونسيال دو اكس فوا y كتولي اكسبونونسيال دو اكس لو تو على بويسونس y. مثلا كانت عندنا اكسبونونسيال دو x مثلا، الا لاحظتوا هنا راه كاين الضرب جوج في x، نقدروا نكتبوها على شكل اكسبونونسيال x كل اس 2. علاش؟ عندنا الاكسبونونسيال ديال 2 x الضرب شنو كنديرو؟ كنخليو واحد منهم وواحد كنديروه كامل في الاس. دونك هنا خليت x وجوج درت هادشي كامل اس جوج حيت عندنا الضرب. لا بروبريتي اللي وراها هي ln ديال اكسبونونسيال x كتساوي x. الالن كيحيد ليكسبونونسيال. بالنسبه ليكم نتوما باك برو ما كنتوش شفتوا لا فونكسيون ريسيبروك، دونك بلا ما ندخلوا في هذاك القصه الطويله ديال الالن هي لا فونكسيون ريسيبروك ديال ليكسبونونسيال. الحاجه اللي تحتاجوا تعرفوها هي انه الالن ديال ليكسبونونسيال تيمشيو كتبقى لنا غير اكس. ملي جبنا حتى هذه نقدر نوريكم ملي جبناها. الا درنا مثلا عندنا هنا قلنا الن ديال اكسبونونسيال اكس، ياك هاد الاكس راها بويسونس كاينه في الاس. حنا كنا شنو واحد الخاصيه بالنسبه للالن مع لا بويسونس، الا كانت عندنا الن دو ا على بويسونس ان راه هي ان الن دو ا. في الدرس اللي قبل كنتو شفتوا هاد البروبريتي الن دو ا على بويسونس ان هي ان الن دو ا. هاد لا بويسونس هادي كنخرجوها على شكل عدد وكنضربوا فيه. حتى هنا عندنا اون بويسونس وكاين الالن، قلنا الالن شنو كيدير لا بويسونس؟ عندنا الحق نخرجوها على شكل عدد، دونك غتولي اكس فوا الن دو او.
وهاد ln دو او شفتوها في الدرس اللي قبل هي واحد، دونك هنا تبقى لنا اكس فوا ln دو او قلنا هي واحد، هنا قلنا اكس فوا 1 اكس فوا 1 هي اكس، دونك ln دو اكسبونونسيال اكس هي اكس، وهي لا بروبريتي اللي عطيتكم هنايا. قلنا ln دو اكسبونونسيال اكس هي اكس. هادشي بالنسبه لي بروبريتي ديال لا سامبليفيكاسيون. بالنسبه لا ريزوليوشن دي زيكواسيون لي زينيكواسيون كنخدمو بهادو بجوج. الا كانت عندنا اكسبونونسيال دو اكس تساوي اكسبونونسيال دو y، دونك راه اكس كتساوي y. مثلا كانت عندنا اكسبونونسيال ديال 11 اكس زائد 4 تتساوي اكسبونونسيال ديال 5 اكس ناقص 1. قلنا حنا الا كانت شي اكسبونونسيال كتساوي شي اكسبونونسيال، دونك هادشي اللي هنا في الوسط كيساوي هادشي اللي في الوسط، حيت ملي كانت اكسبونونسيال اكس تساوي اكسبونونسيال y راه قلنا اكس تساوي y، دونك عاوتاني هنا اكسبونونسيال ديال شي حاجه كتساوي اكسبونونسيال ديال شي حاجه. شنو كتكافئ هادشي اللي في هاد الوسط كيساوي هادشي اللي في هاد الوسط، دونك 11 اكس زائد 4 تتساوي 5 اكس ناقص 1. وهذه كتنفعنا في الريزوليسيون ديال لي زيكواسيون. نفس الحاجه بالنسبه لي زينيكواسيون، الا كان عندنا اكسبونونسيال دو اكس كبر من اكسبونونسيال دو y، دونك راه اكس كبر من y، هادشي اللي هنايا في هاد لا بويسونس كبر من هادشي اللي في هاد لا بويسونس. دابا غنشوفو كلكو زيكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي نطبقو فيهم هاد لي بروبريتي اللي لاشفناهم. دونك اكزارسيس 1 سامبليفي لي اكسبرسيون سويفونت. ليكسبرسيون الاولى ا كتساوي اكسبونونسيال 3 فوا اكسبونونسيال 6، دونك 1 a est égal à exponentielle 3 fois exponentielle 6. هنا غادي نخدمو بالبروبريتي الاولى. البروبريتي الاولى شنو كان عندنا فيها؟ ملي كيكون اكسبونونسيال دو x فوا اكسبونونسيال y كتساوي اكسبونونسيال x بلس y، كنجمعوا لي بويسونس. ملي كيكون الضرب ديال دوز اكسبونونسيال كنجمعوا لي بويسونس. هادشي اللي غادي نديرو هنايا. علاش؟ عندنا الضرب ديال دوز اكسبونونسيال، دونك غنجمعوا 3 مع 6، يعني هذه كتساوي اكسبونونسيال دو 3 بلس 6 اللي هي اكسبونونسيال 9. صافي بقات لنا غير اكسبونونسيال 9، دونك اون سامبليفي. ليكسبرسيون اللي وراها هي b تتساوي اكسبونونسيال موان 2 فوا اكسبونونسيال 4 لو تو على بويسونس 3. دونك هنايا غادي نسامبليفيو بعدا هداكشي اللي وسط من ليكسبونونسيال. عاد تشوفوا هذيك لو تو على بويسونس 3 كيفاش نقدروا نحيدوها. شنو عندنا وسط من ليكسبونونسيال وشنو عندنا وسط من الاقواس؟ عاوتاني الضرب ديال دوز اكسبونونسيال، دونك شنو غنديرو؟ نجمعوا لي بويسونس بحال اللي درنا في اللي قبل منها. دونك غتكون عندنا اكسبونونسيال بويسونس الاولى موان 2 بلس بويسونس الثانيه اللي هي 4 لو تو على بويسونس 3. دونك اكسبونونسيال موان 2 بلس 4 2 لو تو على بويسونس 3. هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نرجعوا للبروبريتي الرابعه. ملي تيكون عندنا اكسبونونسيال دو اكس لكل اس y، شنو كنديرو؟ كنضربوا لي بويسونس في بعضياتهم، راه هي اكسبونونسيال دو اكس فوا y. هادشي اللي غادي نديرو هنايا. اكسبونونسيال دو 2 لكل اس 3، دونك اكسبونونسيال دو 2 فوا 3 اللي هي اكسبونونسيال 6. وانا سامبليفي بقات لنا غير اكسبونونسيال 6. دونك هنا قلنا ملي كتكون عندنا القسمه كنديروا الناقص ديال لي بويسونس، دونك 5 ناقص 2 اللي هي 3 تبقى لنا اكسبونونسيال 3. اون سامبليفي. دابا غادي نشوفوا الكاستيون الثانيه، حتى هي اون كاستيون دو سامبليفيكاسيون، غير هو هنايا غيكون عندنا ان نومبر ريال انكونو x، دونك سوا x ان ريال سامبليفي. خدينا ان نومبر ريال واحد العدد حقيقي كما عارفينو اللي هو x، وغادي نسامبليفيو عاوتاني هاد لي زيكسبرسيون. بالنسبه لليكسبرسيون الاولى عندنا a كتساوي اكسبونونسيال دو 3x فوا اكسبونونسيال دو موان 2x، وغادي نسامبليفيوها. دونك عندنا a تتساوي exponentielle 3x fois exponentielle moins 2x. عاوتاني غنقلبوا على البروبريتي اللي نقدروا نخدموا بها اللي هي عاوتاني البروبريتي الاولى. علاش؟ عندنا الضرب ديال لي اكسبونونسيال، اكسبونونسيال دو x fois اكسبونونسيال دو y، جمعنا لي بويسونس. دونك هنا اكسبونونسيال دو 3x fois اكسبونونسيال moins 2x، عاوتاني غنجمعوا لي بويسونس. دونك شنو غتولي عندنا اكسبونونسيال دو 3x ونجمعوا مع هاد لا بويسونس بلس moins 2x. Donc exponentielle de 3x plus moins, donc moins 2x. تتساوي exponentielle de 3x moins 2x اللي هي x. On a simplifié بقات لنا غير exponentielle x. دونك خدمنا لي بروبريتي اللي شنوهم مباشره لقينا اون سامبليفيكاسيون. نفس الحاجه بالنسبه للإكسبرسيون الثانيه. ليكسبرسيون الثانيه عندنا b تتساوي exponentielle 2 moins x le tout à la puissance 3 fois exponentielle x plus 1. دونك هنا بلاتي قبل ما نبداو نسامبليفيو امتى كنا كنخدموا بهاد البروبريتي الاولى؟ ملي تيكون عندنا اكسبونونسيال ديال شي حاجه فوا اكسبونونسيال ديال شي اكسبرسيون واحده اخرى. هنا راه عندنا اكسبونونسيال ديال شي حاجه في اكسبونونسيال حاجه واحده اخرى، ولكن هنا هاد الاكسبونونسيال الكل اس 3، دونك خاصنا بعدا نحيدوا علينا هاد الكل اس 3 عاد نقدروا نخدموا بالبروبريتي الاولى. شنو كنديروا باش نحيدوا اون اكسبرسيون بحال هادي؟ غنخدموا عاوتاني بالبروبريتي الرابعه. بالنسبه للبروبريتي الرابعه بلاتي there you go.
دونك البروبريتي الرابعه ملي تيكون عندنا اكسبونونسيال اكس لكل اس y شنو كنديروا اكسبونونسيال اكس فوا y الضرب ديال لي بويسونس ملي تيكون عندنا دائما هادشي ماشي غير في الاكسبونونسيال دائما كان عندكم مثلا 5 اس 4 لكل اس 10 راه هي 5 اس 4 في 10 ملي تيكون عندكم شي عدد اس شي حاجه لكل اس شي حاجه اخرى كتضربوا هاد الاسات في بعضياتهم دونك نفس الحاجه غادي نديروها هنايا عندنا اكسبونونسيال موان اكس اكسبونونسيال 2 موان اكس لكل اس 3 غتولي هي اكسبونونسيال قلنا شنو كنديروا كنضربوا الاسات في بعضياتهم دونك هاد 2 موان اكس نضربوها في 3 يعني 3 فوا 2 موان اكس دائما ضرب الاقواس فوا اكسبونونسيال اكس بلس 1 هذه غتبقى كيف ما هي حيت خدمنا غير على هذه ضربناها 3 في هاد الاس اللي هنايا دونك غتولي عندي اكسبونونسيال هنا كاين الضرب الاقواس دونك غادي نشر 3 في 2 6 3 في ناقص اكس ناقص 3 اكس عاد فوا اكسبونونسيال اكس بلس 1 دابا نقدروا نخدموا بروبريتي الاولى علاش عندنا ليكسبونونسيال ديال اون اكسبرسيون فوا ليكسبونونسيال ديال اون اوتر اكسبرسيون ملي تيكون عندنا اكسبونونسيال دو اكس فوا اكسبونونسيال دو y اكسبونونسيال دو اكس بلس y دونك عاوتاني اكسبونونسيال دو 6 موان 3 اكس بلس اكس بلس 1 دونك اكسبونونسيال دو 6 موان 3 اكس بلس اكس بلس 1 اللي هي اكسبونونسيال نبداو نحسبوا بعدا الاعداد اللي فيهم اكس وعاد نحسبوا الاعداد اللي بوحديتهم موان 3 اكس بلس اكس موان 2 اكس 6 زائد 1 7 دونك اكسبونونسيال موان 2 اكس بلس 7 هنايا بطبيعه الحال ما يمكنناش نزيدو نسامبليفيو صافي بقى لنا غير اكسبونونسيال واحد ديال اكسبرسيون وحده دونك غادي نحبسو ونا سامبليفي نشوفو دابا ليكسبرسيون سي دونك سي هاد المره عندنا القسمه دونك سي تتساوي اكسبونونسيال 2 اكس بلس 1 لكل اس 2 على اكسبونونسيال اكس موان 5 فوا اكسبونونسيال 2 اكس دونك هنا قبل ما نبداو خاصنا بعدا نبسطوا هادشي اللي عندنا في البسط ونبسطوا هادشي اللي عندنا في المقام عاد نحاولوا نحيدوا هذيك القسمه شنو عندنا في البسط عندنا ليكسبرسيون ديال شي حاجه عندنا ليكسبونونسيال ديال اون اكسبرسيون لكل اس 2 ديما ملي كيكون عندنا اس لكل اس واحد اخر شنو كنديروا كنضربوا الاسات اللي هي لا بروبريتي الرابعه ليكسبونونسيال دو اكس لكل اس y هي اكسبونونسيال دو اكس فوا y دونك هنايا غتولي عندنا ليكسبونونسيال دو 2 اكس بلس 1 فوا 2 هادشي بالنسبه للبسط دونك نبسطوا بعدا البسط غتولي عندنا قلنا اكسبونونسيال دو 2 اكس بلس 1 فوا 2 دونك 2 فوا 2 اكس بلس 1 هادشي بالنسبه للبسط بالنسبه للمقام شنو عندنا ليكسبونونسيال ديال واحد ليكسبرسيون في ليكسبونونسيال ديال اون اوتر اكسبرسيون شنو كنديروا قلنا ملي كيكون عندنا الضرب ديال لي زيكسبونونسيال كنجمعوا لي بويسونس لا بروبريتي الاولى اكسبونونسيال دو اكس فوا اكسبونونسيال دو y اكسبونونسيال دو اكس بلس y دونك هنايا غتولي عندنا اكسبونونسيال دو اكس موان 5 بلس 2 اكس دابا غادي نشرو ونبسطو بالنسبه للبسط غتولي عندنا اكسبونونسيال غادي نشرو هاد جوج غتولي عندنا اكسبونونسيال جوج في جوج اكس اللي هي 4 اكس بجوج في واحد هي جوج وهنايا اكسبونونسيال اكس بلس 2 اكس 3 اكس غتبقى ناقص 5 دابا بسطنا البسط بقى لنا فيه اكسبونونسيال واحد بسطنا المقام حتى هو بقى لنا فيه اكسبونونسيال واحد دونك غنشوفوا شنو غنقدروا نديروا لهاد القسمه قلنا الضرب كيولي جمع القسمه تتولي ناقص هادشي اللي كنا شفنا في البروبريتي الثانيه اكسبونونسيال دو اكس سور اكسبونونسيال دو y هي اكسبونونسيال دو اكس موان y دونك هنا غتولي عندنا اكسبونونسيال دو 4 اكس بلس 2 موان هاد الاس اللي عندنا في المقام اللي هو 3 اكس موان 5 اللي تتساوي اكسبونونسيال هنا اتردوا البال دائما شي حاجه ناقص شي حاجه الا كانوا عندنا هاد دوز اكسبرسيون راه كنديروا الاقواس قبل من الناقص حيت هذه خصها تكون ناقص هادشي كامل وباش تكون ناقص هادشي كامل خصنا نديروا الاقواس بطبيعه الحال الا درنا الاقواس خاصنا ننشروا دونك هذا الناقص راه خاصو يتنشر نكتبوا بعدا 4 اكس بلس 2 موان 3 اكس موان 5 موان في الموان بلس دونك هنايا بلس 5 تتساوي اكسبونونسيال 4 اكس موان 3 اكس 4 اكس ناقص 3 اكس اكس بلس 2 بلس 5 7 donc x plus 7. Je fais l'exercice 2 et fait la résolution des équations d'exponentielle. Donc, résoudre dans R les équations suivantes. L'équation l'oula, exponentielle 2x plus 4 est égale à exponentielle x moins 1. هنا يبقى لنا بروبريتي غادي نخدمو كاينه واحد لا بروبريتي اللي قلت لكم قبيله كنستعملوها في لا ريزوليوشن دي زيكواسيون اللي هي البروبريتي السادسه قلنا الا كانت عندنا اكسبونونسيال دو اكس تيغال اكسبونونسيال دو y هادشي كيكافئ بانه x كيساوي y دونك الا كان الاكسبونونسيال
d'une expression qui s'appelle l'exponentielle d'une autre expression. Donc هذوك les deux expressions كيساويو بعضياتهم. Les puissances كناخذوهم كنديروهم كيساويو بعضياتهم. هادشي اللي غادي نديرو هنايا باش نحلو هاد المعادله. عندنا donc قلنا عندنا exponentielle de 2x plus 4 est égal à exponentielle de x moins 1. donc هاد les puissances غيكونوا كيساويو بعضياتهم. شنو كتكافئ هادي 2x plus 4 est égal à x moins 1. دابا ولات عندنا معادله من الدرجه الاولى اللي كنعرفوا كيفاش نحلوها. باش نحلوا معادله من الدرجه الاولى بهذا الشكل شنو كنا كنديروا مجاهيل في طرف المعالم في طرف وكنلقاو x شحال كيساوي. دونك هنا 2x x غنديو لهاد الطرف موان x est égal à moins 1 وغنديو عندها هاد 4 تولي موان 4. دونك 2x moins x donc x est égal à moins 1 moins 4 moins 5 صافي لقينا لا سوليوشن. دونك l'ensemble des solutions est égal à 5 moins 5. بالنسبه لليكواسيون الثانيه l'équation الثانية عندنا exponentielle de x moins 3 est égal à exponentielle de 4x. Le même principe عاوتاني. قلنا إلا كان عندنا l'exponentielle d'une expression كيساوي l'exponentielle d'une autre expression. donc هاد les deux expressions كيساويو بعضياتهم. donc هنا x moins 3 est égal à 4x. دائما عاوتاني المجاهيل في طرف معالم في طرف. donc x نديو هادي لهاد الطرف تولي moins 4x تتساوي moins 3 نديو لهاد الطرف تولي 3 كنقدروا نخدموا في الطرف الآخر. donc هنايا x moins 3 moins 4x moins 3x est égal à 3. donc x est égal à 3 sur moins 3. 3 sur moins 3 اللي هي ناقص 1 يعني x كيساوي ناقص 1. لقينا لا سوليوشن. donc في هاد الحالة S l'ensemble des solutions est égal à moins 1. دابا l'équation الثالثة. l'équation الثالثة عندنا exponentielle de x moins 5 est égal à 1. هنا غادي نردوا البال علاش كاع هاد لي زيكواسيون اللي قبل كان كيكون عندنا ليكسبونونسيال ديال شي حاجه كيساوي ليكسبونونسيال ديال شي حاجه واحده اخرى. شنو كنا كنقولوا هادشي اللي هنايا كيساوي هادشي اللي هنا. ولكن هنا ما عندناش ليكسبونونسيال ديال شي حاجه كيساوي ليكسبونونسيال ديال شي حاجه واحده اخرى. عندنا ليكسبونونسيال غير في هاد الطرف. ولكن حتى هنا خاص يبان لنا ليكسبونونسيال باش نقدروا ناخذوا لي بويسونس ونقولوا راهم كيساويو بعضياتهم. هاد الواحد الا بغينا نكتبوها على شكل اكسبونونسيال شنو هي؟ هذه هي اول حاجه شفناها في هاد لي بروبريتي هادو وقلت لكم خاصكم تعقلوا عليها. اكسبونونسيال دو 0 est égal à 1. دونك واحد شنو هي اكسبونونسيال 0. بما اننا هنايا خاص يبان لنا ليكسبونونسيال دونك هاد واحده نعوضوها باكسبونونسيال 0. دونك هادشي شنو كيكافئ اكسبونونسيال 2x moins 5 est égal à 1 اللي هي اكسبونونسيال 0. علاش دائما اكسبونونسيال 0 est égal à 1. دابا عندنا اكسبونونسيال في الطرف واكسبونونسيال في الطرف يعني شنو نقدروا نقولوا 2x moins 5 est égal à 0. donc 2x est égal à moins 5 نديوها للطرف الاخر 5. donc x est égal à 5 sur 2. لقينا لا سوليوشن. دونك لونسومبل دي سوليوشن في هذه الحاله اللي هو 5 على 2. بالنسبه لليكواسيون الرابعه عاوتاني نفس الحاجه. الا لاحظتوا هنا عندنا عاوتاني ليكسبونونسيال دون اكسبرسيون est égal à 1. دائما قلنا خاص يبان لنا اكسبونونسيال هنا واكسبونونسيال هنايا. هنا كاين ليكسبونونسيال ديال هاد ليكواسيون وهنا واحد قلنا شنو هي اكسبونونسيال 0 بحال اللي درنا في ليكواسيون اللي قبل منها. دونك غتولي عندنا exponentielle x à la puissance 2 moins 3x plus 2 est égal à 1. قلنا هادي شنو كتكافئ exponentielle x au carré moins 3x plus 2 est égal à 1 اللي هي exponentielle 0. دائما هاد لا puissance كتساوي هاد لا puissance. donc x au carré moins 3x plus 2 est égal à 0. وهذه معادله من الدرجه الثانيه. باش نحلوها كنا كنديروا دلتا. دونك هنا غديروا دلتا تتساوي b au carré moins 4ac. b هي ناقص 3 دونك ناقص 3 au carré moins 4 fois a اللي هي 1 fois c اللي هي 2. دونك ناقص 3 au carré اللي هي 9 ناقص 4 في 1 4 في 2 8 9 ناقص 8 1. دلتا بوزيتيف يعني عندنا دو سوليوشن x1 و x2. x1 تتساوي moins b moins racine delta sur 2a. x2 moins b plus racine delta sur 2a. دونك موان b هي ناقص 3 دونك موان b هي 3 موان راسين دو دلتا هو 1 جذر 1 هو 1 sur 2 fois a 2 fois 1 اللي هي 2. 3 moins 1 c'est 2 2 sur 2 1. دونك لا سوليوشن الاولى هي 1. هنايا موان b plus racine delta sur 2a دو لا ميم مانيير غتكون عندنا 3 ولكن هنايا هاد المره زائد جذر دلتا دونك بلس 1 sur 2 fois 1 اللي هي 2. 3 زائد 1 4 4 على 2 2. دونك اون ا تروفي لي سوليوشن يعني لونسومبل دي سوليوشن غيكون هو 1 2. دونك دابا غادي نشوفوا ليكواسيون اللي وراها. بالنسبه لليكواسيون اللي ورا هذه عندنا
exponentielle 2x moins 2 exponentielle x est égal à moins 1. هاد المرة عندنا exponentielle 2x moins 2 exponentielle x est égal à moins 1. هنا بالضبط ما يمكنناش نخدمو بهاد الطرق اللي كنا كنخدمو بهم من قبل. علاش؟ impossible يبان لنا exponentielle في الطرف و exponentielle في الطرف. علاش؟ هنا عندنا ليكسبونونسيال موان ان اوتر اكسبونونسيال، وحنا ما عندنا حتى شي بروبريتي اللي فيها ليكسبونونسيال ناقص شي اكسبونونسيال واحد اخر. الا شفتو كاع هاد لي بروبريتي اللي عندنا الضرب، عندنا القسمه، حتى اللي فيها موان هاد المره كاين في لي بويسونس، ولكن ما عندناش ليكسبونونسيال ديال شي حاجه ناقص اكسبونونسيال واحد اخر. وهنا عندنا ان اكسبونونسيال ناقص اكسبونونسيال واحد اخر، وعاد هنايا كاين موان 1. دونك شنو غادي نديرو باش نخدمو بحال هاد المعادله؟ غنديو كلشي بعدا لطرف واحد. هنا غتولي عندنا exponentielle 2x moins 2 exponentielle x était هاد moins 1 غنديوها لهنا، شنو غتولي بلس 1 est égal à 0. هاد exponentielle 2x كيفاش نقدروا نفرقوها؟ هاد exponentielle 2x راه هي exponentielle x لكل أس 2. هاد moins 2 exponentielle x plus 1 est égal à 0. علاش هادي كتساوي exponentielle x لكل أس 2؟ exponentielle 2x نكتبها قدامي exponentielle 2x. هنا راه عندنا الضرب حيت 2 فوا اكس، وملي كيكون عندنا الضرب قلنا قبيله شنو كنديرو؟ هي اكسبونونسيال اكس لكل اس 2. ها هي شفناها هنايا. ملي تيكون عندنا اكسبونونسيال دو اكس فوا ايكغيك راه هي اكسبونونسيال دو اكس لكل اس ايكغيك. علاش؟ حيت كنضرب تنخلي واحد منهم والاخر كنديروه برا الاقواس. دونك هنايا اكسبونونسيال 2 اكس هي اكسبونونسيال اكس لكل اس 2. هادشي اللي درت هنايا اكسبونونسيال اكس لو تو على بيسونس 2. هنا الا لاحظتوا هادشي كيفكرنا بمعادله من الدرجه الثانيه، وبلاص اكس عندنا اكسبونونسيال اكس. علاش؟ المعادلات من الدرجه الثانيه كيفاش كيتكتبوا على شكل ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي تيغال 0. وهاد ا و بي و سي دي نومبر غيال. الا لاحظتوا حتى هنايا دونك كيكون عندنا اكس او كاري فشي حاجه، يقدر يكون ا ما كاينش، يكون بحال مضروب في واحد، يكون ا هو واحد اللي هي هاد الحاله هادي. دونك اكس او كاري، وهنا شنو عندنا؟ اكسبونونسيال اكس او كاري، عاوتاني ان نومبر ريال فوا اكس، وهنا عندنا ان نومبر ريال فوا اكسبونونسيال اكس، وعاد اون كونستانت، وها عندنا هنايا اون كونستانت اللي هي واحد. دونك هادي راه كتكتب على شكل معادله من الدرجه الثانيه. باش تبان لنا معادله بالدرجه الثانيه مزيان غنحطوا هاد اكسبونونسيال اكس هي اكس. دونك اون بوز اكس تتساوي اكسبونونسيال اكس، اللي غير حطيناها حنايا هاد اكسبونونسيال اكس سميناها اكس. دونك نرجعوا لهنايا اكسبونونسيال اكس شنو هي اكس كبيره. دونك فين ما لقينا اكسبونونسيال اكس غنعوضوها باكس كبيره. دونك غتولي عندنا اكس او كاري حيت اكسبونونسيال اكس، دونك اكس عاد لو كاري موان 2 فوا اكسبونونسيال اكس، و اكسبونونسيال اكس قلنا باش نعوضوها باكس كبيره. دونك موان 2 فوا اكس بلس 1 ايغال 0. دابا كتبناها على شكل معادله من الدرجه الثانيه. معادلات من الدرجه الثانيه باش نحلوهم شنو كنديروا؟ دلتا. دونك هنا غادي نخدموا بدلتا. دلتا تتساوي بي او كاري موان 4 ا سي. سينو هنا نقدروا ما نخدموش بدلتا. علاش؟ الا لاحظتوا هنا راه عندنا متطابقه هامه x au carré moins 2x plus 1. متطابقه الهامه x moins 1 à la puissance 2. دونك هنايا هادشي راه هو x moins 1 à la puissance 2 تتساوي 0. الا لاحظتوا المتطابقه الهامه راه تقدروا تنشروا هذه وتلقاو بانكم غادي توصلوا لهذه. x moins 1 au carré est égal à 0. دونك غيمشي ل au carré غتبقى لنا x moins 1 est égal à 0. دونك x تتساوي moins 1 ديوها للطرف x تتساوي 1. دونك هنايا لونسومبل دي سوليسيون مازال ما غاديش نكتبوا لونسومبل دي سوليسيون. علاش؟ هادشي اللي لقيناه راه اكس كبيره، ولكن حنا علاش كنقلبوا على هاد الاكس صغيره اللي في الاكسبونونسيال. دابا اون فوا كنحلوا المعادله من الدرجه الثانيه وكنلقاو لا سوليسيون كنرجعوا نعوضوها، كنرجعوا منين بدينا. حنا راه ما كانش عندنا هاد اكس كبيره، حنا اللي حطيناها، وهاد اكس كبيره شنو هي اكسبونونسيال اكس. دونك هاد اكس كبيره اللي لقيناها كتساوي 1 راه هي اكسبونونسيال اكس. دونك اكسبونونسيال اكس دو اكسبونونسيال اكس est égal à 1. دابا غادي نكملوا المعادله اللي عندنا. اكسبونونسيال اكس est égal à 1. دونك اكسبونونسيال اكس est égal à شنو هو واحد؟ هو اكسبونونسيال 0. دونك اكس تتساوي 0. لقينا لا سوليسيون. دونك لونسومبل دي سوليسيون هو 0. نشوفوا اخر exercice sur la résolution des inéquations اللي كيكون فيهم l'exponentiel. دونك l'inéquation الاولى exponentielle x est supérieur ou égal à 1. هنا غادي نخدموا بالبروبريتي السابعه. هاد البروبريتي كنت قلت لكم الا كان عندنا اكسبونونسيال اكس ستريكتومون سوبيريور ا اكسبونونسيال ايغريك، هنايا هو ايغال حيت ايغال عندنا في هاد البروبريتي اللي قبل منها كتكافئ بانه اكس كبر من ايغريك. دونك كناخذوا هاد لا بويسونس هادي كبر من هاد لا بويسونس. هادشي اللي غادي نديرو هنايا. عندنا اكسبونونسيال اكس كبر من واحد، ولكن هنا
عندنا اكسبونونسيال في الطرف واكسبونونسيال في الطرف. نفس الحاجه خاصها تبان لنا في هاد لينيكواسيون اللي عندنا. هنا عندنا اكسبونونسيال اكس وهنا عندنا واحد شنو قلنا كيساوي؟ قلنا بانه اكسبونونسيال 0 ايكال 1. دونك هاد الواحد باش نقدروا نعوضوها، هاد الواحد نقدروا نعوضوها باكسبونونسيال 0. دونك هنا شنو غيولي عندنا؟ اكسبونونسيال اكس سوبيريور او ايكال اكسبونونسيال 0. دونك هاد لا بويسونس كبر من هاد لا بويسونس، دونك اكس اكبر او تساوي من الصفر. يعني لونسومبل دي سوليسيون شنو غيكون؟ شنو هما الاعداد اللي كبر من الصفر؟ من الصفر وحنا زايدين حتى لبلوس انفيني. دونك 0 بلوس انفيني، والمجال مغلق هنايا حيت عندنا او ايكال. هادشي بالنسبه لينيكواسيون الاولى. لينيكواسيون الثانيه عندنا اكسبونونسيال 2 اكس ستريكتومون انفيريور ا اكسبونونسيال اكس، حتى هي نخدموها بنفس الطريقه. exponentielle ديال une expression est strictement inférieure à l'exponentielle d'une autre expression. donc هاد expression est strictement inférieure à هاد l'expression هادي. donc شنو غادي نقولوا؟ هادشي كيكافئ بانه 2x est strictement inférieur à x. نديو x لهاد الطرف، دونك كتولي عندنا 2x moins x est strictement inférieur à 0. donc 2x moins x اللي هي x est strictement inférieur à 0. فهاد الحاله شنو غيكون l'ensemble des solutions؟ اس تساوي شنو هو الاعداد اللي صغر من زيرو هاد المره؟ قبيله كانت عندنا كبر من الصفر، داكشي علاش مشينا من الصفر وحنا كنزيدو حتى لبلوس لانفيني. دابا راه عندنا صغر من الصفر، دونك خاصنا نبداو من موان لانفيني حتى لصفر. بطبيعه الحال بدينا من موان لانفيني حتى صفر، لانفيني دائما كتكون اكسكلو، غنوصلوا للصفر. هنا عندنا ستريكتومون ما عندناش او ايكال، دونك الانترفال خاصو يكون اوفير. بالنسبه دابا لينيكواسيون الثالثه، لينيكواسيون الثالثه عندنا exponentielle x à la puissance 2 moins 16 est strictement supérieur à 1. نخدموها بحال الاولى. ملي كانت عندنا واحد شنو درنا؟ قلنا واحد هي l'exponentielle de 0. دونك هنا غتكون عندنا exponentielle x à la puissance 2 moins 16 est strictement supérieur à l'exponentielle de 0. دونك هذه كتكافئ. دونك l'exponentielle d'une expression est strictement supérieure à l'exponentielle d'une autre expression. يعني هاد l'expression est strictement supérieure à cette expression. donc شنو غتولي عندنا x à la puissance 2 moins 16 est strictement supérieur à 0. هنا نقدروا نعملوا، تقدر تبان لنا واحد المتطابقه هامه اللي نعملوا بها. x au carré ناقص 16 شنو هي 4 او كاري كبر من الصفر. وهذه كتفكرنا بالمتطابقه الهامه الثالثه ديال a au carré moins b au carré تتساوي a moins b fois a plus b. دونك هنا هادشي شحال كيساوي x au carré moins 4 au carré x moins 4 fois x plus 4 كبر من الصفر. باش نلقاو امتى هذه كتكون كبر من الصفر كنديروا الطابلو تسين. دونك غنديروا الطابلو تسين ديالها. هنا x moins l'infini plus l'infini. اول وحده غنكتبوها هي x moins 4 x plus 4 وهنا البرودوي ديالهم اللي هي x au carré moins 4 au carré ولا x au carré moins 16. الاولى فين كتنعدم x moins 4. باش نعرفوها فين كتنعدم نحلوا المعادله. x moins 4 est égal à 0. شنو كتكافئ هذه؟ انه x تتساوي moins 4 نديوها لهاد الطرف تولي 4. دونك الاولى فين كتنعدم في 4 نديروا 4 نديروها كتنعدم. هنا سيني دو a moins سيني دو a. هو العدد اللي كيكون مضروب في x مضروب في ان نومبر بوزيتيف. دونك سيني دو a اي بوزيتيف. هنا moins سين دو a moins. دوزو دابا ليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الثانيه عندنا x plus 4 est égal à 0. فين كتنعدم هذه غتولي عندنا x est égal à 4 نديوها لهاد الطرف تولي moins 4. دونك moins 4 كتنعدم في moins 4 عاوتاني سين دو a moins سين دو a plus moins. دابا غنستنتجو لي سيني. هذه كتنعدم هنا وكتنعدم حتى في 4 moins moins plus moins plus moins plus plus plus. وهنا شنو خاصنا؟ هاد x au carré moins 4 au carré كيفاش خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك غنقلبوا على لي زانترفال اللي كتكون فيهم ستريكتومون بوزيتيف. كاين هاد الانترفال هذا اللي بوزيتيف وحتى في هاد الانترفال اللي بوزيتيف. شنو هو هاد الانترفال؟ moins l'infini moins 4. دونك لونسومبل دي سوليسيون شنو غيكون؟ moins l'infini moins 4. غندوزو للانترفال الاخر اونيون. عاوتاني هاد الانترفال اللي كتكون فيه بوزيتيف 4 بلس انفيني. دونك 4 بلس انفيني. هادشي بالنسبه لليكواسيون الثالثه. لينيكواسيون الثالثه. دابا نشوفوا لينيكواسيون اللي وراها. لينيكواسيون الرابعه عندنا عاوتاني اون لينيكواسيون اللي فيها واحد في الطرف الاخر. عندنا اكسبونونسيال 2x moins 1 est supérieur ou égal à 1. دونك غتكون هي اكسبونونسيال 2x moins 1 بحال اللي درنا قبيله اكسبونونسيال 1 est égal à exponentielle 0. دونك 2x moins 1 est supérieur ou égal à 0. دونك هنا قلنا exponentielle 2x moins 1 est supérieur ou égal à exponentielle 0. دونك هاد لا بويسونس كبر من هاد لا بويسونس. دونك 2x moins 1 est supérieur ou égal à 0. يعني شنو غيولي عندنا 2x est supérieur ou égal à moins 1 نديوها لهاد الطرف غتولي هي 1.
Donc, x est supérieur ou égal à 1 demi. Donc, l'ensemble des solutions, شنو غيكون الأعداد اللي كبر من 1 demi 1 demi حتى البلس انفيني. L'inéquation الخامسة عندنا exponentielle 7x moins 1 est supérieur ou égal à exponentielle 2x moins 3 fois exponentielle x moins 2. بالنسبة لهاد لينيكواسيون خاصنا بعدا نسامبليفي وعاد نقدروا نخدموها. فهاد الطرف عندنا exponentielle 7x moins 1 اكبر او تساوي. هاد الطرف خاصنا نسامبليفيو فيه. علاش؟ عندنا اكسبونونسيال دون اكسبرسيون فوا الاكسبونونسيال دون اوتر اكسبرسيون. فاش كان كيكون عندنا الضرب في لي زيكسبونونسيال من قبل شنو كنا كنديرو؟ لا بروبريتي الاولى كنجمعوا لي بويسونس. قلنا ملي كانت عندنا اكسبونونسيال اكس فوا اكسبونونسيال ايكغيك كنا كنديرو اكسبونونسيال اكس بلس ايكغيك. هادشي اللي غادي ندير هنايا، غندير هاد اكسبونونسيال ديال هاد لا بويسونس بلس هاد لا بويسونس. دونك غتولي عندي اكسبونونسيال 2x moins 3 plus x moins 2. يعني شنو غيبقى ليا؟ exponentielle 7x moins 1 est supérieur ou égal à exponentielle 2 2x plus x 3x moins 3 moins 2 moins 5. هادشي هنايا كاينين دي زيكيفالونس. دونك هادي كتكافئ هاد لا بويسونس كتساوي هاد لا بويسونس بحال اللي قلنا في هاد البروبريتي السابعه. الا كان exponentielle x كبر من exponentielle y دونك x راه كبر من y. دونك هنايا 7x moins 1 كبر من 3x moins 5. دونك دائما المجاهيل في طرف المعالم في طرف. دونك 7x moins 3x est supérieur ou égal à moins 5 moins 1 نديوها للطرف plus 1. دونك 7x moins 3x 4x est supérieur ou égal à moins 4 اللي كتكافئ انه x اكبر او يساوي من ناقص 4 على 4 اللي هي moins 1. دونك x est supérieur ou égal à moins 1. دونك في هاد الحاله لونسومبل دي سوليوشن غادي يكون الاعداد اللي كبر من moins 1 وحنا كنزيدو حتى البلس انفيني. دونك moins 1 بلس انفيني.